مرحبا فيكم جايز بشرح جديد على قناة عمر اندرويد. اليوم الشرح كيف نغير ايموجي الشاومي والريدمي لايموجي الايفون الجديد باستخدام الثيمات بدون ما نستخدم زد فون. قبل ما نبلش الشرح اهم شي لا تنسى تعمل لايك، لانه اللايك يا جماعة بيطلع الفيديو لغيرك. ويلا نشوف. فنيجي يا جماعة لأول خطوة كيف احنا نبحث عن الايموجي ونثبته. أول شي بنروح وين؟ على الثيمات. لكن قبل ما أنا أفوت على الثيمات، في التحديث الأخير لشاومي وريدمي اختفن الخطوط. طب شو الحل يا عمر؟ بكبس على أيقونة الثيمات كبسة كاملة، معلومات عن التطبيق. تمام. هنا يا جماعة بروح وين؟ على ايش؟ هنا بروح على ايش؟ على إلغاء تثبيت التحديثات. بكبس زي هيك وبقول له حسنا. بعد ما انا عملت هيك يا جماعه اوكي، بفوت على الثيمات لقيت ايش؟ من جديد. تمام. هذا للناس اللي ما بيظهر هلا ايش؟ الخطوط واختفن معهم في التحديث الاخير. بقول له انا بوافق انا. تمام. فبعد ما فتنا على الثيمات يا جماعه بنروح على البحث من فوق وبنكتب كلمه ايش يا جماعه؟ ايموجي. هي ايموجي اي او اس 15 يا جماعه، وبنعمل بحث. اوكي يا جماعه؟ اوكي. بعد يا جماعه بننزل تحت على الاخر هنا على الخطوط هي تحت. تمام. بنكبس على المزيد، وعندنا يا جماعه كتير ايموجيات ممكن تنزلها. عندك يا جماعه هي اي او اس 15.5 ايموجي. تمام. وعندك هنا يا جماعه تحت كمان ايموجي اي او اس 15.4. عادي لو كبست على هذا يا جماعه الايموجي، تمام، انا منزله طبعا، انت راح تكبس عليه تنزيل. وهنا يا جماعة بعد ما يتنزل معاك شو بتكبس؟ بتكبس تعيين. لما تكبس تعيين يا جماعة راح يعمل إعادة تشغيل للجهاز. خليني أعمل إعادة تشغيل للجهاز وأشوف. فنيجي يا جماعة نشوف الإيموجي بعد ما عملنا إعادة تشغيل للجهاز. خلينا نشوف. لو رحت أنا على الكيبورد، هو كيبورد جوجل، تمام، يعني كيبورد جوجل موجود للشاومي والريدمي. خلينا نشوف يا جماعة أنا عملت إيش؟ إلغاء تحديثات لهذا الكيبورد. راح أتفاجأ إنه الإيموجيات الجديدة راحت من عندي. ليش؟ بروح على المتجر. هي بروح على المتجر يا جماعة. اوكي. هي طالب مني تحديث. خليني اعمل تحديث له. راح استنى يعمل تحديث. اوكي يا جماعه. وراح اشوف الايموجي كيف راح يصير عندي بعد التحديث. انا عملت مسح بيانات لهذا الكيبورد عشان يجيني تحديث، وراح اشوف. راح استنى على الايموجي التحديث يصير. فهي يا جماعه بلش التحديث ينتهي وراح الاحظ عندي. خلينا نشوف اذا كلامي صح انا او لا. راح استنى يثبت الكيبورد ويجيني فتح. عادي انت ما تعمل له فتح، مش مشكلة، يعني مش راح يأثر، لأنه الكيبورد اللي افترض للجهاز هو جوجل كيبورد. خلينا نشوف. استنى يعمل تثبيت. وهي يا جماعة ثبت معي. بعد ما ثبت معي خلينا نشوف. بدك بس ابحث جوجل زي هيك واختار ايش؟ الايموجيات. عادي هي الايموجي بدي اختاره. راح الاحظ انه الايموجيات ايش؟ هي ظهرت. شايفين يا جماعة؟ هي الايموجيات كلها هذه الجداد ظهرت بدون اي مشاكل. يعني كمان مرة نروح على زر البحث. هاي الايموجيات قدامك ظهروا كلها. طب لو انت جوجل كيبورد ما بدك اياه وبدك كيبورد بدعم الايموجي الجديد، عادي تروح على المتجر تبحث عن ايش؟ عن ايش؟ سويفت. هي سويفت كي، يعني سويفت كي هي اول واحد. سويفت كي. بعمل له تثبيت يا جماعه. تمام. بتثبت هذا التطبيق. راح انا ثبته قدامك واوقف الفيديو شوي. وهي يا جماعة بس ان التطبيق يثبت معي. للناس اللي ما بدها مثلا جوجل كيبورد، هذا الكيبورد مدعوم فيه الايموجي الجديد. راح نلاحظ هنا بثبت ايش؟ لوحة المفاتيح. وراح استنى عليها وادخل زي اي كيبورد في العالم. هاي بنقول له فتح. اوكي. وهنا بنقول له تمكين سويفت كي. نختار هنا يا جماعة ايش؟ تمكين. وبنقول له حسنا. وبنقول له تحديد سويفت كي. وبنختارها اللي تحت. وبقول له انهاء هان. وبقول له هنا ايش؟ هيك ليس الان. وبنقول له لا. ولو لاحظت تم تثبيته بنجاح. عندك اللغات يا جماعة، بتحط اللغة اللي بدك اياها هي العربي. وكمان عندك يا جماعة الايموجي، وعندك كل اشي بدك اياه، وعندك السمات ممكن تركب سمات. ولو انا لاحظت هان يا جماعة، خلينا نستخدم ايش؟ لو لاحظت انا هان بدي استخدمه واشوف الايموجي عندي. هاي الايموجيات يا جماعة زي ما انتم شايفين. قلت لك انه بدعم الايموجي الجديد بدون اي مشاكل. لهان الشرح بيخلص. بتمنى تكون افدتكم بهذا الشرح، ولا تنسى اللايك. والسلام.